كتبقى ملي كتجيو كتاخذوا هاد البلوك نوت صغير مع القلم وكتسجلوا فيه مثلا هنايا الكميات. مثلا عجبكم هاد الارتيكل هذا كتجيو كتقيدوا هنا مثلا الكميه شحال بغيتو منه كديروا واحد والسميه ديالو اللي هي ميغوار مثلا دغوما هو هذا ميغوار دغوما كتقيدوه هنايا. عندك الرقم ديال المنتج عندك السعر مثلا كدير 79 تدير هنايا الموقع ديالو. بحال دابا انا هنايا الموقع ديالو دايرين لك سال ديكسبوزيسيون قاعه العرض ايكيا للاطفال. يعني كتجي لهنا كدير هنايا للاطفال.
البنات عرفتوا شنو هذا؟ هذا كديروا فيه اتاي من الداخل، كتسدوا عليه وتتحطوه في البراد كومسا باش يغلي لك اتاي، من بعد كيبقى داك التخت مجموع من الداخل.